السلام عليكم، معكم مدرب تعليم السياقة زكريا. بالنسبة للإخوان اللي بغاو يطلعوا على القناة ديالي في اليوتيوب، ما عليه يدير زكريا اسباس حمو اسباس 8006 كما راه مكتوبة فوق الفيديو. الدرس ديالنا اليوم غادي نهضروا على المسافات، لا مسافة الأمان ومسافة رد الفعل ومسافة التوقف. بالنسبة هنا غادي نبديو بمسافة الأمان. واش هي مسافة الأمان؟ مسافة الأمان هي المسافة المقطوعة ما بين العربتين، يعني العربة ديالي والعربة اللي قدامي، يعني المسافة اللي نخليها بيني وبينها باش تأمني وتأمن العربة اللي قدامي. كما هنا راكم تشوفوا في الصورة، أنا وضحت لكم هنا مزيان. تعبر بثانيتين، جوج ثواني، ثانية لرد الفعل وثانية للتوقف. ان شاء الله رد الفعل غادي تشوفوها من بعد هاد مسافة الأمان. وتضرب في 6، يعني هنا مثال نجري، إلا كنت نجري ب60 كيلومتر في الساعة غادي نقلها العشور وتبقى لي 6. هاد 6 نضربها في 6 تعطيني 36 متر بالتقريب، خصني نخليها بيني وبين السيارة اللي قدامي إلا كنت نجري ب60 كيلومتر في الساعة. هنا إلا كنت نجري ب70 كيلومتر في الساعة غنقلها العشور نضرب 7 في 6 تعطيني 42 متر بالتقريب. بالنسبة هنا إلا كنت نجري ب80 كيلومتر في الساعة غادي نقلها العشور نضربها في 6 كما العادة 48 متر تخرج لي بالتقريب. إلا لاحظتوا المسافة كتغير على حسب السرعة وتغير على حسب حالة الطقس، يعني إلا كان الجو مزيان غادي تكون تنضرب في 6، وإلا كان الجو ماشي مزيان تقدر تزاد. هنا كي غادي ندير باش نحسبها، غادي نحسبها بالخطوط، بسبب بحال ما يحطولنا السؤال في السلسلة واش غادي يحطولنا، غادي يحطولنا صورة ماشي متحركة، يعني صورة ثابتة. بالنسبة لنا غادي نشوف نحسبها بالخطوط ولا بالأعمدة الكهربائية ولا بالأشجار. غادي نشوفو هنا الخطوط، كان في الطريق طويلة الطريق الوطنية كاين شي خطوط على اليمين ديالي خط متصل، هذاك الخط المتصل الطويل فيه 20 متر، ما بين الخط والخط 6 متر، يعني الفراغ هو الخط الأبيض الأيمن فقط 20 متر، والفراغ متواجد بين الخطين 6 متر. بالنسبة لنا الخط الوسط، الخط اللي في وسط الطريق، هنا المسلك اللي نتمشى فيه هذا مسلك تجاوز، يعني الخط اللي في الوسط كان واحد الخط قصير، الخط القصير مع الفراغ فيه 10 متر. هنا بالنسبة للأعمدة الكهربائية، ما بين العمود والعمود كما نقولوا خصهم يكونوا متشابهين، بحال البوطو ديال السيما مع البوطو ديال السيما في 36 متر، والبوطو ديال الخشب مع البوطو ديال الخشب حتى هو في 36 متر. هنا ما بين الشجرة والشجرة 10 متر. بالنسبة لنا المدة الزمنية لمسافة الأمان كما قلنا 2 ثواني، ثانية لرد الفعل، ثانية للتوقف. هنا السؤال اللي غادي يحطولنا في السلسلة بحال هكا، أنا عطيتكم واحد 2 ديال الأمثلة. السؤال الأول، شحال هي مدة زمنية لمسافة الأمان؟ الجواب الأول ثانية، ثاني 2 ثواني، ثالث 3 ثواني، 4 ثواني. هنا على من غادي نجاوب؟ غادي نجاوب على كاع الاختيارات اللي عطاونا، على زد 3 و 4. كما قلنا هنا المدة الزمنية للمسافات ديما كيتزاد، يعني ما عمرو ما كينقص، يعني هنا يقدر تكون 2 3 و 4. كون حطونا 10 ثواني نديرو 10 ثواني، يعني كيتزاد. هنا المثال الثاني، شحال المدة الزمنية لمسافة الأمان في المتوسط؟ هنا النقطة اللي أنا باغي نوصلها والفرق
ما بين السؤال الأول والسؤال الثاني هو المتوسط. هنا في السؤال الأول إلا ما شفتش المتوسط نديرهم كاملين، وإلا شفت المتوسط ندير غير المدة الزمنية ديال المسافة اللي حطوه لنا في السؤال. يعني المدة الزمنية في المتوسط ديال مسافة الأمان هي 2، لا أكثر لا أقل. ننتقل هنا النقطة الثانية اللي هي مسافة رد الفعل. هي المسافة المقطوعة ما بين العربة والحدث، تقسم على 3 مراحل. واش تعني؟ المسافة المقطوعة ما بين العربة ديالي وداك الخطر اللي خرج لي في الطريق تقسم على 3 مراحل، يعني تمشى على 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى اللي هي تحليل الخطر. واش تعني تحليل الخطر؟ يعني غادي نشوف هذاك الخطر واش تا هو، ونبقى نحلل الخطر اللي راه قدامي. واش حيوان، واش انسان، واش حيوان واش كلب ولا خروف، انسان واش راجل كبير ولا صغير ولا امرأة ولا بنت. هنا المرحلة الثانية اتخاذ القرار. اتخاذ القرار يعني واش تخصني ندير، واش نوطع للفران ولا نخرج على الطريق من اليمين ولا من اليسار ولا نهرب نزيد في الاكسيراتور. ردة الفعل يعني واش تا غادي يوقع لذاك الخطر اللي خرج لي في الطريق. يعني واش غادي نقيسو ولا ما نقيسوش، واش غادي يموت ولا يبقى حي، واش غادي يتهرس، يعني واش غادي يوقع له. هادشي كامل بثانية، ثانية واحدة. هنا تعبر بثانية واحدة وتضرب في 3. مثال أني نجري ب40 كيلومتر في الساعة. هنا نقلع العشور، يعني نقلع الزيرو نضربها في 3 تعطينا 12 متر بالتقريب. هنا أني نجري ب50 كيلومتر في الساعة، غادي نقلع العشور اللي هو الصفر نضربها في 3 تعطيني 15. هنا أني نجري ب8 كيلومتر في الساعة، نقلع العشور نضربها في 3 تعطيني 24 متر بالتقريب. المدة الزمنية لرد الفعل كما قلنا تعبر بثانية واحدة. المثال الأول أنا نجري ب70 كيلومتر في الساعة، شحال هي المدة الزمنية لرد الفعل؟ اختيارات، عطاني اختيار الأول الزوج الثالث الرابع. هنا أول حاجة كما راكم تشوفوا في السؤال عطانا 70 كيلومتر في الساعة وعطانا المدة الزمنية. يعني واش تا مطلوب منا هنايا؟ يعني غادي نخرجوا المدة الزمنية ماشي المسافة. يعني هنايا نركز. شحال من واحد يشوف هنا 70 كيلومتر في الساعة يقول أودي المسافة، لا هي هنا لتحت شحال هي المدة الزمنية لرد الفعل. اختيارات 1 2 3 4، كاين ثانية واحدة، 2 ثواني، 3 ثواني، 5 ثواني. هنا غيرنا مبغيناش نديرو 4 نديرو 5. واش تا هو الجواب ديالها؟ غادي ندير الجواب 1 و2 و3 و4. علاش؟ كما قلنا المدة الزمنية ديما كتزاد ما عمرو ما تنقص. هنا المدة الزمنية هي ثانية وحدة، هي ثانية 2 3 4. هنا إلا قالوا لنا المتوسط تما عاد ندير غير ثانية واحدة، يعني ما كانش كتر. لو كان ما شفتش المتوسط ندير كيما هكا، ندير 1 2 3 4. واخا كاين حتى 20 ثانية ندير 20 ثانية. ننتقل النقطة الثالثة اللي هي مسافة التوقف. مسافة التوقف هي المسافة المقطوعة ما بين العربة ونقطة وقوفها، يعني نقطة الوقوف فين غادي توقف العربة ديالي. أو نمثل لكم هنا العربة، هذه هي النقطة اللي غادي نوقف فيها. هذه نقطة الوقوف، هذا الرصيف، هذه العربة ديالي. تعبر بثانية واحدة. كما قلنا نعاودو نتذكرو، كاين مسافة الأمان تعبر ب2 ثواني، مسافة رد الفعل تعبر بثانية، مسافة التوقف تعبر بثانية وتضرب في نفسها. واش تعني؟ غادي نمشيو للمثال الأول. أنا نجري ب80 كيلومتر في الساعة، هنا غادي نقلع العشور نضربها في نفسها
العدد اللي كان باقي لي غادي نضربو في نفسه، تعطيني 64 متر. هنا لتحتاني نجري ب90 كيلومتر في الساعة، نقلع العشر الصفر ونضربها في نفسها، يعني 9 في 9 تعطيني 81 متر. هنا راني نجري ب120 كيلومتر في الساعة، غادي نقلع الصفر ونضربها في نفسها اللي هي 12 في 12 تعطيني 144 متر. بالنسبة هنا المسافات مي غادي يحطوا لنا السؤال في السلسلة، راه ما يمكنش باش يحطوا لنا بحال 81 ولا 83 ولا 84، لا غادي يحطوا لنا كما راها على حسب القاعدة اللي نتمشاو عليها. يعني هنا الا كنت تمشاو 8 كيلومتر في الساعة غادي يكون خصني 64 متر باش نوقف، يعني السيارة راه هنايا وهذه نقطة الوقوف، يعني غادي تقطع 64 متر عاد غادي توقف، ماشي قل، يعني 64 متر الفوق بالتقريب، يعني تقدر تزيد. هنا المدة الزمنية لمسافة التوقف كما قلنا ثانية. السؤال الأول، شحال المدة الزمنية لمسافة التوقف؟ المدة الزمنية كما قلنا هنا تزاد، غادي نديروهم بربعة. لو كان يعطيونا هنا 0.5 في الواحد ما نديرهاش، يعني خصني نديرهم ثانية الفوق. لو كان يديروا لنا حتى 20 ثانية 30 ثانية ندخلها حتى هي صحيح. المثال الثاني، شحال المدة الزمنية لمسافة الوقوف في المتوسط؟ كما شفنا قبيلة، يعني من تلقى المتوسط غادي ندير غير المدة الزمنية ديال المسافة اللي حاطينها لنا في السؤال ديالنا. الاختيارات غادي ندير غير الثانية. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، وتبارك الله عليكم، وبالتوفيق للجميع، وشكرا.